جيني بالدام 20 عام، كنقرا 3 اني لا فاك ان سبا ايكو جيستيون ليسونس فوندامونتال، كندير تسلق الجبال والاسكالاد لاتليتيزم. دونك الاعاقه بدات ملي كانت عندي تقريبا 10 ايام في عمري، كنت باقيه الله زادي طرا لي واحد المشكل. دونك الحل ديال داك المشكل كان هو انه تقطع لي رجلي ملي كنت صغيره. دونك كبرت وانا عندي اعاقه. الاعاقه كتفرض عليك انك تسول راسك واحد لا كيسيون ديال واش غادي نعيش في المجتمع كشخص عنده احتياجات خاصه ونخلي تفرض عليا هاد المساله هذه ونعيش ديما عندي نقص وديما كنحس براسي راني ماشي بحال الناس الاخرين. سينو كتحدى نفسك وكتبدا تقول ميم انا عندي احتياجات خاصه ماشي بحال الناس الاخرين، نقدر نعيش بحالهم. دونك انت هنا فين كتدخل ما بين صراع ما بينك وما بين نفسك، وكيكون الحل الوحيد هو انك تحدى نفسك، يا اما تختار الحاجه اللي انت بغيتي ولا تختار الحاجه اللي بغات الناس. الا رجعنا للطفوله نقدر نرجع لاول نهار تعلمت نلبس فيه لا بروتيز بوحديتي. هذا كان هو اول انجاز حققته واكثر حاجه كنت فرحانه وعجبني الحال، حقاش لا بروتيز فاش كنت صغيره كانوا كيديروا لي دي سانتور من هنايا باش نقدر نتحكم فيها ونقدر نتحرك بها وداك الشيء. من بعد ملي حيد دوك لي سانتور وليت كنقدر نتحكم فيها بلاش، فريمون هذيك واحد لاسين اللي دازت وباقا دابا الان تنعقل عليها. دونك بديت الاتليتيزم هذا 100 متر سبرينت دابا شي عامين، لي لونسي دو بوا دفع الجله كنت خديت فيه شامبيون دو ماروك العام اللي فات. كانت اول عام غادي نلعب فيه دفع الجله، خديت فيها البطوله المغربيه. كان صافي دابا 3 ans باش بديت ليسكالاد اي لي روندوني زعما تسلق الجبال وداكشي، كان 3 ans. صراحه كتلقى فريمون داكشي اللي كنبغي ندير هو هادشي اللي كندير فيه دابا. ملي كتكون طالع الجبل وكتشوف مثلا جبل العلو ديالو باغ اكزومبل تبقى فاش طلعت ليه كان العلو ديالو 4167 متر. دونك كتبدا تقول واش انا لي ليميت ديالي في 4167 متر. دونك فاش كتكون غادي طالع الفوق وكتوصل للسومي كتقول واش انا لي ليميت ديالي هما هنا. تما فين كتبدا تسول راسك واخا انا وصلت هنايا وعرفت راسي مثلا هذا هو النيفو اللي نقدر نوصل ليه، واش كاين شي نيفو اخر كبر من هذا اللي نقدر مازال نزيد باش نوصل ليه. صافي كيبداو دي كيسيون بحال هكذا تيدوروا ما بالك، تيبداو يبانوا لك بزاف ديال لي ديفي اخرين عاوتاني ودي تشالنج كتبغي ديرهم وكتبدا تطمح باش ديرهم. ولو سبور فريمون لو سبور تيخليك كل نهار تبغي دير حاجه جديده، كل نهار كتبغي تخدم مثلا على الكارديو ديالك. انا مثلا جريت اليوم نص ساعه، غدا خصني نزيد 10 دقائق، كتبدا تقاتل مع راسك باش تزيد ديك 10 دقائق. عاوتاني الغد اللي كتزيدها كتبدا تقول لا خصني نزيد 20 دقيقه. دونك ديما كيبقى عندك واحد لو تشالنج اللي كتحدى فيه راسك هو الاول، عاد باش كتحدى دوك لي كونكورون اللي كيكونوا معاك مثلا في كومبيتيسيون. ما بين الصعوبات اللي كنلقى باش في ممارسه ديال الرياضه، اضعف
ضعف الايمان زعما هو لا بروتيز ماشي لا بروتيز اللي كنتمشى بها هي اللي نقدر نجري بها، وماشي لا بروتيز اللي كنجري بها هي اللي نقدر نطلع بها للجبل، وماشي لا بروتيز اللي نقدر نطلع بها للجبل هي اللي ندير بها لاسكالاد. دونك هنايا كيكون اختلاف ديال لي تكنيسيتي ما بين بزاف ديال لي بروتيز. او موان خصو يكونوا عندي 3 ديال لي بروتيز ولا 4 ديال لي بروتيز. مي انا عندي وحده وتنفونكسيونيها في هادشي كامل، فهمتي. باغ اكزومبل لا بروتيز ديال الجري كتكون لا لام، كتكون مصوبه من كربون، لي تكنيسيتي ديالها كيعاونوك باش تدفع الفولي ديالك، باش كتولي عندك واحد البيسونس في رجليك، فيها بزاف ديال الحوايج. لا بروتيز اللي كتمشى بها خصها تكون امورتي من التحت، خصها كتكون ديناميك، فيها بزاف ديال الحوايج اللي ما كيكونوش في لي بروتيز الاخرين. عاوتاني بكثره ما انه كاين واحد التناغم وواحد الانسجام ما بيني ما بين لا بروتيز، بعض المرات فاش كنكون ناعسه وكنفيق كنبغي نوض، يعني وليت كنحس براسي راه عندي رجل، ما كنحسش براسي راه ما عنديش رجل. واش فهمتي بطل؟ شحال من مره كطرا ليا ملي كنبغي نوض كنبغي نعفط كنطيح، وديك الساعه كنضحك على راسي. شحال من مره كنحس كنسى وفريمون هادي دابا الان زعما نقولها ليك، بعض المرات كنوصل لواحد المرحله ديال كنسى راه ما عنديش رجلي. لمشاهدة برامج قناة تيلي ماروك تابعونا على فيسبوك وإنستغرام، واشتركوا بقناتنا على اليوتيوب، ولا تنسوا تفعيل الجرس ليصلكم الجديد.